السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين الكرام، نهاركم مبروك، عواشركم مبروكة. اليوم بغيت نشارك معكم الملاوي مسقيين الدجاج، يعني غير ديال الدار، ماشي ديال يعني اللي كنديرو دائما. درت، اسمحوا لي، بديت لكم بالقزبر والمطيشه، هادو مازال ما درتهمش. نصبت والعجينه ها هي، عجنتها ها هي، خليتها تما، قطعتها تطلق. هادو اللي غادي نسقيهم، هادو انا حطيتهم هنا على ال potager، غادي نصايبهم. وهذا الزيت باش غادي نصايب الحلبه، نقيتها وغسلتها. وهادي هنا الدجاج ديالي ها هو كيطيب. وهذه هي تنبصلات ديالي كنشاركها معكم. تبارك الله عليكم، حتى نوجد ان شاء الله وغادي نشارك معكم. دابا منين طاب الدجاج زدتو الماء، زدتو المريقه. هو الثومه راني دايرها هنايا، راه عندي الثومه هنا، درت الثومه ديالي هنا مع البصله. حطيت، ما بانت ليش كاع الثومه، بغيت نوري لكم الثومه الساعة مشات. المهم الثومه والبصله ها هي هنايا، دابا نوريها لكم فاش نحط. وهذه الحلبة غادي نديرها. هذه مطيشه غادي نديرها حتى هي والقزبر. هذه الحلبة حبسات لي ما بغاتش تهبط حقاش الطبسيل فازك. وصلت الحلبة درتها هنا. ايوا تبارك الله عليكم. وهذا هو التنبصل ديالي، ان شاء الله فاش غادي طيب ونشاركها معكم. دابا طاب اللحم، يعني الدجاج طاب، وخفتو غادي يهبط هو والثومه، حيدتهم خليتهم على جنب. شوفوا الثومه كي دارت، هي هبطات، حيت القزبر والثومه ودابا هنا غنزيد، بقات غير المريقه، غادي نزيدها البصله ونخليها تطيب مزيان، وغادي ندير عليها الدجاج والخبز الملاوي ديالي ونفرتتهم ونشارك معكم. تبارك الله عليكم. دابا انا خليت الخبز ديالي حتى طلقات، وانا بديت كنلوي ونحطها حتى ترتاح هي، وعاد نطيبها ان شاء الله يا ربي. تابعوا معايا. تبارك الله عليكم المشاهدين الكرام، وحتى نسالي وغادي نتلاقاو ان شاء الله ونوريكم المسمن ديالي كي غادي يجي. تبارك الله عليكم. هذا هو الملاوي المشاهدين الكرام، يعني المسمن هذا هو اللي كنسقي الملاوي اللي كيتسقى، كنديرو وحده على وحده. هانتوما درت هذه لويتها وحطيتها حتى ارتاحت، وليت لويت الاخرى، وغادي ندهنها بشوية ديال الزيت، غير شوية ماشي بزاف، غير هكا صافي. كندردر عليها شوية ديال الطحين من الفوق شوية صافي. وكن سمحوا لي المشاهدين الكرام لحقاش كنقبط غير بيدي، التليفون قطع غير بيد وحده، سمحوا لي. انا غير غادي نلوي معكم هذه الا بغات، الا ما بغاتش المشاهدين الكرام ايوا ما عندي ما ندير لكم. تبارك الله عليكم المشاهدين الكرام، ها هي تقطعات ما عليهاش، غادي نلويها واخا مقطعه. هانتوما ها هي. سمحوا لي المشاهدين الكرام على هاد المسمنه اللي تقطعت ليا، ما عليهاش، ما غاديش نحيدها. انا ما عنديش باش ندير التليفون فاش رصيه، وولدي ناعس ما بغاش ينوض يقبط ليا. ايوا انا كنلوي غير بشوية عليا ونصور معكم، ونولي نغسل يديا ونولي نكمل اللويان. ايوا سمحوا لي المشاهدين الكرام، هكا كنخليها حتى تطلق، حتى غنلويهم كاملين ونخليها حتى تطلق. سمحوا لي على الصداع ديال الحوايج شنو كيبيع. المهم هادو هما غادي نلويهم كاملين وحده في وحده. والطاجين عندي كبير، شريت واحد الطاجين من وجديان مشاهدي الكرام ملي كنت عند ولادي، واحد الطاجين ديال المسمن، والله الا شريته على حساب هذا المسمن ديال وحده في وحده. عندي واحد صغيور ها هو حتى حطيته غندير فيه، ولكن ما غاديش يرفد لي، يعني هذا كيرفد كيلو ديال الحرشه ديال السميده. الاخر شريت، هذا هو الطاجين اللي شريته المشاهدين الكرام، المقله سميتها، يعني حنا كنقولوا الطاجين، كاين اللي كيقول لها المقله، كاين كلها شنو كيقول لها، حنا كنقولوا الطاجين ديال الحرشه. انا عاد غادي نغسلو، عاد جبدتو دابا غادي نغسلو. انا غير بغيت نوري لكم الماركة يعني اللي زوينة، هذا راه بيض غزال ما شاء الله. غادي نغسلو دابا وغادي ندهنو بالزيت ونخليه يسخن. هانتوما هي راه كبير، هانتوما راه 41، هانتوما غزال 41، ها هو تبارك الله راه غزال. هذا هو اللي يبرد الغدايد في الحرشه وفي المسمن الا كانوا الضياف. ايوا تبارك الله عليكم المشاهدين الكرام، وخيركم في داركم. والمهم اللي عنده الطاجين جديد وبغى يخبز فيه حتى يدير فيه الزيت، يعني غير يدهنو بالزيت، يغسلو مزيان ويدهن فيه الزيت ويخليه يتحرق داك الزيت باش ما يبقاش يلصق. ايوا عاد صاوبوه تبارك الله عليكم. هانتوما الطاجين دهنتو بالزيت، ماشي درت فيه الزيت بزاف، غير دهنتو خليتو كيسخن حتى كيبقى داك الزيت كيغلي فيه باش ما كيشدش الخبز، باش ما كيتحرقش. يعني هو ضروري غادي يولي كحل بحال خوه، ولكن خصو يطيب مزيان، يعني يسخن مزيان باش ما يبقاش يشد لنا الخبز. وتبارك الله عليكم. دابا غادي نبدا نقرص ان شاء الله. هانتوما كي كيجي تبارك الله. انا حيدت وحده راني كنقطعها ودرت هذه، خصها تحمر مزيان باش كتجي زوينة. راه ملي كيكون فيه الزيت ما كيلصق ما والو. صافي غنحيدها. ها الملاوي ديالي المشاهدين الكرام تبارك الله جاو ما شاء الله. شوفوا كي كيجيو غزلان. قطعتها باش غادي نصايبهم باش تبرد شوية. الاخرى هي كطيب. تبارك الله ما شاء الله جاو غزلان ما شاء الله. والاخرين ها هما عاد كنطيبهم تبارك الله عليكم. ايوا هذا هو المسمن ديالي، ما كملتش معكم وكنتمنى يعجبكم تبارك الله عليكم. ايوا تبارك الله عليكم المشاهدين، وكنتمنى يعجبكم الغدا ديالي.